بتاخد مصروف كام في الشهر ولا في اليوم؟ في اليوم؟ بالدولار يعني. يعني مثلا $600 في الشهر مثلا، حاجه زي كده. انت بتاخد $600 في الشهر؟ حاجه زي كده. يا ابن الغنيه، يا ابن الكدابه، يقول له يا ابني 60 غنيه، وانت بتاخد كام في الشهر؟ وربنا محمد هاني ده وربنا ما بهزر، عليه 10000 جنيه وربنا ما بهزر. ده عليه 6500. عليه 10000 جنيه لمين؟ والله عليهم فلوس لا دي ومليونين. بقى جهات رسميه مش هينفع نذكر اساميها عشان ما نتحبش. طب انت بتاخد مصروف كام وربنا ما بهزر 50 جنيه في الشهر؟ في اليوم. ماشي حلو. وانت لا انا اقل من كده، انا راجل شغال دلوقتي. شغال ايه؟ لا ما اعرفش. بس قاعد بس عشان الامتحانات. وبتاخد $600؟ لا ما تقفريش، قلت لك 1500. $1500؟ لا 1500 جنيه في الشهر. انا قلت مش الدرجات دي. بص انا قلت ذمتك دي اشكال بتقبض بالدولار. دي اشكال اصلا تمسك دولارات. بعد الجامعه انا تسجلي معاها فين يا هم بس شكلهم بس تعبان عشان امتحانات وكده، لكن هم اولاد ناس. امتحانات مين؟ هم ما بيمتحنوش اصلا. احنا امريكان اساسا، احنا خلصنا من شهر 3 لسه صاحيه.